ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن واحد من التوابل اللي عندك في المطبخ ما تعرفش فايدته. التابل ده بيتزرع في الهند، بيتزرع كمان في مصر، فوائده فظيعه وخاصه للقولون. النهارده موضوع حلقتنا عن الكزبره او نبات الكورياندر. الكورياندر او الكزبره، بالمناسبه عاوز اقول لكم على معلومه ظريفه في الكزبره. الكزبره الاسم الانجليزي بتاعها التاني سيلنترو، فمجموعه اللي هي الكافيهات زي المشهوره زي ستاربكس اللي هي سيلنترو، فاسمها سيلنترو على اسم على اسم الكزبره. الكزبره منشور عنها 32 مرض، 45 دراسه بتعالج 32 مرض، 29 تاثير وفايده للجسم. أول دراسة في 1 فبراير 2007 في الهند إن الكزبرة فعالة جدا في علاج القولون والتهاب القولون التقرحي، أقوى من الكورتيزون. لك أن تتخيل إن أنت عندك في البيت تابل لو عندك التهاب في القولون اللي هي أعراضه الانتفاخ، الإمساك، الإسهال، أو لا قدر الله التهاب قولون تقرحي عامل التهاب شديد جدا بقى واصل لمرحلة بقى الدم والمخاط والإسهال المزمن أو الإمساك المزمن على حسب نوع التهاب القولون عامل إيه بالظبط. لو أنت استخدمت الكزبرة بانتظام مع اللي أنت تبعد شوية عن منتجات الألبان ومنتجات القمح، ده هيساعدك كتير جدا إن أنت تعدي بالسلامة من الأزمة اللي أنت فيها دي. الكزبرة كمان المصريين دايما بيستخدموها في الأكلات التقيلة، يعني عشان تمنع التهابات القولون المصاحبة. تلاقينا دايما في مصر لما احنا نحب نعمل ملوخية ونحط على الملوخية توم، لازم نحط مع التوم والملوخية كزبرة. الكزبرة بتمنع الالتهابات اللي في القولون اللي بيعملها التوم. فانت لو واحد من محب التوم ونفسك تاكل التوم جدا، بس يا عيني ما بتاخد التوم من هنا بيحصل لك موضوع الانتفاخات بقى في القولون والارتجاع والبهدلة دي. لو انت استخدمت الكزبرة مع التوم مش هيحصل لك اي مشاكل، هتستخدم التوم بسهولة جدا ويسر، وهتستفاد من الفوائد بتاعة التوم او البصل او اي شيء من الاغذيه اللي بتعمل لك انتفاخات زي الكرومبا ولا غيرها يعني. طيب، الدراسه رقم 2 في 2 اغسطس 2006 في ايران ان الكزبره والنعناع وفي نبات تاني كده عطري اسمه ميليسا او بنسميه حشيشه الليمون، ليمون بالم. حشيشه الليمون او الميليسا والكزبره والنعناع فعالين جدا في علاج الالتهابات عامه. لو انت عندك التهابات في الجسم زي التهاب المفاصل، التهاب الالم اللي بيحصل في الركبتين، لو انت استخدمت الكزبره مع النعناع، لو في ناس كتير جدا مش هتعرف توصل للملسه بسهوله، يعني مش كتير عنده ملسه او يقدر يوصل له، بس هو نبات عطر جميل يا جماعه، ريحته حلوه وليه فوائد كتيره جدا. وانا الصراحه نفسي اعمل حلقه في اسرار وفوائد عن الملسه، بس مش مشهوره قوي، فهسيبها للاخر. يعني ما اجي اخد الحلقات بتاعه النباتات الطبيه المتقدمه زي الراوندو والقسط والجينسينج وخلافه دول، هبقى اتكلم عن الملسه، وان كان الملسه دي لها استخدام خطير جدا في اضطراب الغده الدرقيه، بتعالج زياده افراز الغده الدرقيه او فرط افراز الغده الدرقيه بالاعراض اللي بتكون مصاحبه فيها زي موضوع موضوع جحوظ العينين يعني. طيب، الدراسة رقم 3 في 4 يناير 2008 في المغرب ان الكزبرة فعالة جدا في علاج احتباس البول. المفاجأة كانت في الدراسة اللي هم قارنوا تأثير الكزبرة بالأدوية المدرة للبول القوية جدا زي دواء اللازكس المعروف، وجدوا ان الكزبرة اقوى من اللازكس في اضرار البول. طيب، عندي ورم في رجلي، طبعا قبل اي حاجه لما يجي يحصل عندك تورم في رجلك او ميه في بطنك، لازم وحتما ولا بد ان انت تسعى ورا علاج السبب.
انا بتكلم هنا اللي انت تستخدم الكزبره في علاج العرض، زي الاعراض اللي بتكون مصاحبه لتورم الرجل او وجود ميه في البطن، زي لا قدر الله الفشل بتاع القلب، الفشل بتاع الكبد اللي هو تليف الكبد، في بعض الاحيان المرضى اللي بيبقى عندهم مشاكل في الكليتين، مرضى الاورام السرطانيه، مرضى السكر بيكون عندهم ورم في رجليهم، مرضى اللي هو النقرس، برضه النقرس ممكن يعمل تورم في الرجلين وبيعمل احتباس ميه. كل دي امراض بتعمل مشاكل وبتعمل احتباس ميه في الجسم. انت استخدامك الكزبره زي بالظبط مدير البول، هيعالج لك العرض، بس انت اسعى اللي انت اعرف سبب التورم بتاع الرجل ده ايه وعالجه مع العلاج العرض اللي هو الاحتباس بتاع الميه. الميزه بقى في الموضوع ده كمان اللي انت ممكن تستخدم الكزبره في التخسيس للمرضى اللي عندهم احتباس ميه نتيجه مثلا استخدام اقراص الكورتيزون كعرض جانبي من اعراض الكورتيزون الجانبيه. الاستخدام بتاع اقراص منع الحمل، الست ما بتاخد اقراص منع الحمل بتتنفخ من بتتنفخ زي بالظبط الفرخه البيضاء، لو شربت ميه بتزيد في الوزن. شوف تخيل، يعني مش اكلت، اللي بتاخد اقراص منع الحمل لو شربت ميه بجد بتزيد في الوزن من شرب الميه بس. يعني مش مساله اكل بس، لا ده اكل وشرب، اللي بيدخل مش هيخرج لا ميه ولا اكل، يعني مش حاجه بتتحرق. الدراسه رقم 4 في 31 ديسمبر 2016 في المكسيك، ان الكزبره فعاله في تطهير جسمك من الرصاص، سواء لو انت عندك طفل صغير عنده تسمم بالرصاص، زي العيال الصغير اللي عندهم توحد. العيال اللي بيبقى عندهم توحد لما انت بتروح المعمل تعمل لهم تحليل الرصاص بتلاقي تحليل المعادن الثقيله زي الرصاص والزئبق عالي. مفيش حاجه في الدنيا هتنشط الكبد على اخراج المعادن الثقيله زي الكزبره. الكزبره دي اصلا اساسيه عندي في علاج المشاكل بتاعه الكبد. انا عندي ما بيجيليش مريض عنده مشاكل في الكبد اللي لازم اكتب له خلاصه الكزبره من عندي، عشان دي بتنشط الكبد اللي هو يخرج المعادن الثقيله زي الرصاص. الرصاص ده كمان بيعمل مشاكل كتير جدا يا جماعه. انا شفت بعيني حالات كتيره خالص بيحصل لها عقم بسبب الرصاص المتراكم في الخصيه، بيقتل الحيوانات المنويه. الرصاص ده كمان بيعمل التهاب في الاعصاب وبيعمل الم في الاعصاب شديد وبيعمل تنميل وحرقان وبيؤدي بعد كده للشد العضلي. التوم في الحلقات بتاعه التوم انا كنت قلت الكلام ده، ضيف عليه رقم 2 الكزبره اهو، دول بينشطوا الجسم اللي هو يخرج الايه المعادن الثقيله. ودي دراسه اتنشرت في 31 ديسمبر 2016. وخليك ملاحظ معايا الدراسات كلها في اخر 10 سنين يا جماعه، تاني وباكد ان علم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه في اخر 10 سنين او اخر 20 سنه والله اتطور تطور غير عادي. كميه دراسات هنا وهنا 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 حاجه مش طبيعيه يعني. الدراسه رقم 5 29 فبراير 2016 في ايران. ايران نشطه جدا في الابحاث بتاعت النباتات الطبيه الصراحه، عندهم سيستم وعندهم دراسات بتتعمل بانتظام. يا رب والله في الوطن العربي نتعلم منهم الكلام ده، هي والكيان الصهيوني بالمناسبه يعني. الكزبره فعاله في علاج الصرع وكهربة الدماغ. لو انت عندك طفل صغير او عندك حد كبير جاله اضطراب في كهربة الدماغ، جاله صرع نتيجة بقى خبطة في دماغه، نتيجة سبب غير معلوم، ميكروب سبحي ادى في طفل صغير للاصابة بالاضطرابات بتاعة الكهرباء دي، لو انت شربت الكزبرة بانتظام هيساعده جدا في علاج المشكلة بتاعته. الميزة كمان ان الكزبرة متوافقة مع النظام الكيتوني، يعني دايما اللي بيبقى عنده صرع اصلا النظام الكيتوني اتعمل ليهم. يعني اللي بيبقى عنده صرع دايما بيجي لنا بننصحه بعمل حمية الكيتو اللي هو اصلا النظام الكيتوني ده اصلا اخترع ليهم في الاساس. مع النظام الكيتوني ممكن اللي احنا نشرب الكزبرة بانتظام هتساعدك جدا في علاج المشكلة بتاعتك وتخلص منها. الدراسة دي اتعملت فين؟ في 29 فبراير في 2016 في ايران. 25 فبراير 2009 في باكستان. الكزبرة علاج آمن وفعال للإسهال، قلناها في أول الحلقة إن الكزبرة فعالة في التهاب القولون. هنا تاني استخدام ليها في المشاكل بتاعة القولون، إن الكزبرة فعالة في علاج الإسهال. والدراسة دي اتنشرت في باكستان لأن الدراسة قالت لك إن الكزبرة يا جماعة بتطهر الجهاز الهضمي أو بتطهر القولون من البكتيريا الممرضة اللي بتعمل إسهال، زي البكتيريا بقى بتاعة السالمونيلا اللي بتعمل التيفود، والبكتيريا التانية اللي بتعمل التهاب في القولون. ايا كان لو انت عندك تسمم غذائي او بتاكل بره في المطاعم، الاكل ده ممكن يكون انت عرضه للميكروب الحلزوني، للسالمونيلا اللي هي بتاعه التيفود وغيرها من الميكروبات. بتحتاج حاجات تطهر جهازك الهضمي دايما بانتظام. اشرب الكزبره هتطهر لك جهازك الهضمي وهتوقف لك الاسهال
تماما. فلو انت عندك اسهال مزمن او اسهال بيجي من وقت للتاني بسبب اخدانك بعض الاغذيه التانيه برضو اللي بتعمل اسهال زي الشطه، وانا بحب الشطه جدا، فلو انت من الناس اللي ما بتاكل الشطه بيجي لهم اسهال، عليك وعلى الكزبره مع الشطه هتستمتع بالشطه بدون ما تعمل لك التهاب في القولون، بدون ما تعمل لك مشاكل. اذا تاني استخدام للكزبره مع نبات طبي قلناه في اول الحلقه مع التوم، النهارده بنتكلم هو عن الشطه. وضيف معلومه مهمه جدا في بالك، ان التوابل زمان كانوا بيحطوها على اللحوم وهم بيخزنوا اللحوم، وعلى الاسماك وهم بيخزنوا الاسماك، عشان التوابل بتحفظ اللحوم والاسماك من التلف، لان دايما بيبقى ليها تاثير مطهر ضد البكتيريا الممرضه اللي بتعمل امراض. الدراسه رقم 7 في 1 مارس 2009 في ايران، ان الكزبره فعاله جدا للمرضى اللي عندهم سكر نوع اول. لو انا عندي سكر نوع اول، السكر النوع الاول ده ايه؟ ان البنكرياس ما عادش بيطلع انسولين اصلا، بيكون في نقص عندنا في مصنعات البنكرياس اللي هو السيبوبتايد، اللي هو الخيط بتاع السيبوبتايد اللي بعد كده بيمسك في خيط تاني سيبوبتايد تاني ويعملوا مع بعض هرمون اسمه هرمون الانسولين. لو حصل اللي انا جاي لسكر نوع اول وحصل عندي نقص في الانسولين، انا بنصحك ان انت تعمل الحميه بتاعه منع القمح واللبن، جلوتين فري دايت، كازين فري دايت. الجلوتين والكازين من الاغذيه اللي هو القمح واللبن اللي بيساعد في تكوين السكر النوع الاول. ومع الكلام ده بتستخدم بعض النباتات الطبيه اللي منشور عنها دراسات في علاج السكر النوع الاول، من ضمنهم الكزبره زي ما احنا بنقول في حلقه النهارده. وفي حلقه تانية كنا اتكلمنا عن نبات طب جميل برضه بيعالج السكر النوع الاول لو تفتكروا، الشاي الاخضر، وده منشور عنه دراسات في ذلك. وفي بعض الفيتامينات زي النياسيناميد برضه منشور عنها دراسات في القصه بتاعت علاج السكر النوع الاول. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. لو الحلقه عجبتك ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تفعل زر الجرس، ابعت الفيديو بعد اذنك لاصحابك على الواتساب، شيره على الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا، الى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.